السلام عليكم. النهارده هنتكلم معاكم عن مشكلة أو تحدي كبير بيواجه أي حد بيحاول يعمل دايت عشان يخس في الوزن، وهي الجوع. الإحساس ده بيبقى عالي أوي في بداية الدايت، لكن بيبدأ ينكسر مع الاستمرارية في الدايت. الإحساس ده راجع لجزء منه عامل نفسي، نتيجة إن أنت حاسس إن أنت بتحرم نفسك من حاجات أنت بتحبها، وعامل تاني لاختياراتك في الأكل. في أكلات بتزود معاك إحساس الجوع بشكل كبير، وخصوصا الأكلات اللي بتحتوي على السكريات زي العصاير والمشروبات الغازية، كمان العيش الأبيض والمخبوزات. كل دي حاجات بترفع معانا الانسولين بشكل سريع وبتزود معايا احساس الجوع، على عكس اكلات تانية زي اللي بتحتوي على الالياف معايا احساس الجوع بتزود معايا احساس الشبع. واهمها طبعا السلطه. زي ما احنا عارفين لازم احافظ على طبق السلطه بشكل اساسي في كل وجبه من الوجبات بتاعتي، لان السلطه بتحتوي على الالياف، وكمان بتحتوي الخضار بيبقى غني جدا بالفيتامينات والمعادن، وهيديني احساس بالشبع ويقلل معايا احساس الجوع لفتره طويله. الى جانب السلطه هنلاقي حاجه مهمه جدا زي الشوربه. الشوربه من الحاجات اللي بتاخد حيز كبير في المعده، وبالتالي هتديني احساس بالشبع وهتقلل معايا الجوع. لو انا بدات الوجبه الرئيسيه بتاعتي بطبق الشوربه، ده هيديني احساس بالشبع وهيقلل كميات الاكل اللي انا هاكلها في الوجبه الرئيسيه، وبالتالي هيقلل معايا السعرات على مدار اليوم. لكن كمان الشوربه من الحاجات الغنيه بالفيتامينات، سواء كانت شوربه فراخ او شوربه لحمه او شوربه الخضار، بتبقى غنيه بالفيتامينات بالحاجه اللي اتسلقت فيها. بس احافظ ان انا ما احطش فيها دريسنج وما احطش فيها دهون كتير علشان احافظ على ان سعراتها قليله. كمان من الحاجات المهمة اللي بتزود معايا إحساس الشبع هو البيض. البيض ده يعتبر قنبلة تغذية لأنه هو غني بالبروتين وسعراته قليلة. البيضة الكبيرة المسلوقة سعراتها ما بتعديش ال 80 سعر، وتحتوي على حوالي 6 جرام بروتين و5 جرام من الدهون. كمان فيها فيتامينات زي فيتامين أ وفيتامين د. كمان من الحاجات المهمة جدا اللي تعتبر بديل للبيض اللي هي الجبنة القريش. الجبنة القريش من المصادر الغنية بالبروتين والكالسيوم، كمان بتاخد وقت طويل في المعدة على ما تتهضم، وبالتالي بتديني إحساس بالشبع وتقلل معايا إحساس الجوع. كمان من الحاجات المهمة جدا لكنها تريكي شوية اللي هي المكسرات. المكسرات طبعا من أكثر الأطعمة الصحية اللي موجودة، لأنها بتحتوي على الدهون الغير مشبعة وهي الدهون الصحية، وبتحتوي على أوميجا 3، وبتحتوي على فيتامين أ وفيتامين ه. كمان مصدر غني جدا بالبروتين. لكن لازم اتعامل معاه بحرص شويه، لان حصه المكسرات بتتحسب بالوحده. مثلا حصه اللوز حوالي 6 حبات، وحصه السوداني حوالي 10 حبات، وبالتالي مهم جدا ان اخد الحصه بتاعتي عشان اخد الفايده من المكسرات، لكن ما ازودش منها وازود معايا السعرات وتدي معايا اثر عكسي. كمان من الحاجات الكويسه جدا بدل ما اخد سناكس ان هيلسي زي الشيبسي مثلا، ممكن افكر في حاجه زي الفشار. الفشار طبعا ده مصدر غني بالالياف وهيملى معايا المعده، كمان سعراته قليله جدا. كوب من الفشار طبعا هقلل فيه الملح واقلل فيه الزيت على قد ما اقدر، واخد الفشار ده بين الوجبات مثلا، هيزود معايا احساس الشبع وهيقلل معايا الجوع، وبالتالي هاكل كميات قليله من الوجبات، وبالتالي هيساعدني ان انا اخصم سعرات حراريه على مدار اليوم. نحاول نلعبها صح، ونحاول ما نحرمش نفسنا، ونفكر شويه في الحاجات اللي ممكن تزود معايا احساس الشبع، ونحاول نلتزم بالدايت بتاعنا، وان شاء الله نوصل للهدف اللي احنا عايزينه. يا ريت تتابعونا الفترة اللي جاية، سواء على صفحتنا على الفيسبوك أو على قناتنا على اليوتيوب، وأشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله.